بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، فكم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك بها شكرنا، وكم من بلية ابتليتنا بها قل لك بها صبرنا. فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند بليته صبرنا فلم يخذلنا، ويا من رآنا على الخطايا فلم يفضحنا. يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا، ويا ذا النعمة التي لا تحصى عددا، صل على خليلك محمد وآله، وبك نذرأ في نحور الأعداء والجبارين. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى آخرتنا بالتقوى، واحفظنا فيما غبنا عنه، ولا تكلنا إلى أنفسنا فيما حضرنا. يا من لا تضره الذنوب ولا ينكسه العفو، هب لنا ما لا ينكسك واغفر لنا ما لا يضرك. نسألك يا ربنا في يومنا هذا فرجا قريبا ورزقا واسعا والعافية من البلايا، ونسألك ربنا تمام العافية ودوام العافية والشكر على العافية والغنى عن الناس، ونسألك ربنا الدرجات العلى من الجنة. آمين آمين يا رب العالمين. وبعد، حياكم الله أيها الأحبة الكرام على مائدة القرآن وفي طاعة الرحمن سبحانه جل وعلا، وبفضل الله عز وجل وصلنا إلى ختام سورة طه. وكما مر معنا فقلت وسورة طه حول رعاية الله لأهل الدعوة، افتتاحية وخاتمة وبينهما دروس 5. الأول قصة موسى ومشاهد 6: مشهد المناجاة والمناجاة، والتكليف والمعافاة، والحوار والجدال، والسحرة الأشرار، والنجاة من الفجار، ولقاء الجبار، وعبدوا عجلا له خوار. والثاني جزاء الكفار، نجيت من النار. والثالث مشاهد الحسرة، خشوع إلا همسة. والرابع نبينا والقرآن والعلم والإيمان. والخامس آدم والشيطان وإغواؤه للإنسان. والخاتمة إنذار وإعذار وتوجيه للأبرار. ونحن الآن مع خاتمة هذه السورة الكريمة التي عنونت لها بعنوان إنذار وإعذار وتوجيه للأبرار. ختمت السورة الكريمة بإنذار من الله تبارك وتعالى، وختمت بتوجيهات للحبيب صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. تبدأ الآية الكريمة بقوله تبارك وتعالى: قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. هذه الآيتين اللي جايين دول تابعين للآيات السابقة. يعني قال الله تبارك وتعالى ردا مثل ذلك فعلت في الدنيا فقد جاءتك آياتنا فأعرضت عنها وتركتها وكذلك فإنك تترك اليوم في العذاب. يعني سبب المعيشة الضنك في الدنيا وأنه يحشر يوم القيامة أعمى، هذا العبد الغافل الساهي عن الله تبارك وتعالى، فهو يسأل رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا؟ أنا كنت مبصر وأنا في الدنيا يا رب، كنت بشوف بعيني، الآن لماذا حشرت أعمى؟ ولماذا يعني هذا الجزاء؟ فالجزاء من جنس العمل. كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. آيات الله تبارك وتعالى لا يقصد بها أن حفظ مثلا قرآن أو الكلام ده وبينساه أو الكلام ده، لأن ده شيء معلوم أن القرآن يعني عزيز، لو الإنسان أهمله شوية يعني ينساه. مش المقصود بكده ان اهل القرآن اذا نسي القرآن او الكلام ده ان الايه دي تنطبق عليه، لا، انه نسي ايات الله تبارك وتعالى، نعم والاء الله تبارك وتعالى لا يتفكر فيها ولا يتعبد لله عز وجل بمقتضاها، بمقتضى الايات من الله تبارك وتعالى. وربما كان يعني معنى الايات القرآنية انه لا يعمل بايات الله تبارك وتعالى، وكأنه كده يعني معرض عن القرآن الكريم. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه والعذاب الآخرة أشد وأبقى. يعني مثل هذا الجزاء نجزي من انهمك في الشهوات المحرمة وأعرض عن الإيمان بالدلائل الواضحة من ربه. والعذاب الله في الآخرة أفظع وأقوى من المعيشة الضنك في الدنيا والبرزخ وأدوم. يعني عذاب الآخرة عذاب دائم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. عذاب الدنيا ممكن ينقطع، بلاء ينزل شوية وربنا تبارك وتعالى يرفعه، إنما عذاب الآخرة دائم لا ينقطع. اللهم أجرنا من النار ومن عذابها يا رب العالمين. أفلم يهدي لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
والمعنى أفلم يتبين للمشركين كثرة الأمم التي أهلكناها من قبلهم يمشون في مساكن تلك الأمم المهلكة ويعاينون آثار ما أصابهم إن فيما أصاب تلك الأمم الكثيرة من الهلاك والدمار لعبرا لأصحاب العقول. يعني لما تمر على القصور، تمر على الأماكن التي كان يسكنها من سبقنا، تلاقيها خاوية على عروشها، خاوية على عروشها. كم ظلموا وكم ضيعوا وكم فرطوا في حق الله تبارك وتعالى. فالمؤمن يعتبر بمن سبق، المؤمن يعتبر بمن سبق. الأرض دي كان عايش عليها ناس قبلنا كثير وكثير، أجيال وأجيال، وماتت، وكل واحد وجد وجد جزاءه من الله تبارك وتعالى، إما خيرا وإما شر. كذلك أهلك الله تبارك وتعالى القرون السابقة لما عصوا أنبياءهم، زي قوم نوح أهلكم الله تبارك وتعالى بالغرق، قوم ثمود سيدنا صالح، قوم هود وإلى عاد أخاهم هود، قوم شعيب أصحاب الأيك، كما مر معنا في قصص الأنبياء. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. يعني ولولا كلمة سبقت من ربك أيها الرسول أنه لا يعذب أحدا قبل إقامة الحجة عليه، ولولا أجل مقدر عنده لهم لعجلهم العذاب لاستحقاقهم أياه سبحانه وتعالى. والآية ديت فيها إثبات صفة الكلام لله عز وجل. إحنا ولله الحمد نؤمن بصفة الكلام لله تبارك وتعالى. هناك فرق منحرفة أنكرت الكثير والكثير من صفات الله تبارك وتعالى، وكأنهم يعبدون عدم ولا حول ولا قوة إلا بالله. وده طبعا يا جماعة يعني لله عز وجل الحمد والمنة أننا من أهل السنة، والحمد لله السنة تقام في بلادنا، والاعتقاد الصحيح بفضل الله تبارك وتعالى. كان فيما سبق مثلا في عهد الإمام أحمد بن حنبل في فتنة اسمها فتنة خلق القرآن، يعني بنفي أو عدم إثبات صفة الكلام لله تبارك وتعالى. ايه المشكلة في كده؟ لا، ده مشكلة كبيرة جدا انك انت لا تثبت لله تبارك وتعالى انه يتكلم بما يشاء وقت ما يشاء سبحانه وتعالى، فبينكروا يقول القرآن مخلوق. وأوذي الإمام أحمد أذى كثيرا في هذه الفتنة، حتى أنه جلد على ظهره في عهد الخليفة أحد الخلفاء، جلد على ظهره، ويسألوه ماذا تقول في القرآن؟ يقول هو كلام الله، هو كلام الله، ويجلد على ظهره، لأنه في الوقت ده كان هو إمام أهل السنة، وهو أول من جمع الحديث الشريف بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم في عهده. عمل مسند اسمه مسند الإمام أحمد، وجمع في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. وهو الإمام أحمد يعتبر آخر أصحاب المذاهب الأربعة، الإمام مالك والإمام الشافعي والإمام أبو حنيفة، آخرهم مين؟ الإمام أحمد رحمه الله، الذي ضرب المثل في ثباته لله تبارك وتعالى. حتى من الذين أوذوا الإمام أبو بكر الخزاعي. الإمام أبو بكر الخزاعي ده برضو قالوا له سألوا القرآن، أبى أن يتكلم وأن يقول أن القرآن مخلوق، ورضي أن يذبح. تخيل ان هو يندبح كده، الخليفة دبح وطير رقبته عشان ان هو بيقول القرآن كلام الله تبارك وتعالى، وعارض المعتزلة. كان في الوقت طبعا المعتزلة دولت كانوا احاطوا بالخليفة وخلوه ما يسمعش الا منهم، وما فيش اي مصدر كده يروح لهم خالص الا من هؤلاء. كان هم البيئة او الحاشية اللي هي المحيطة به. فذبحوا الإمام أبو بكر الخزاعي وعلقوه على باب القصر وصلبوه، والراس لوحده والجسد لوحده، وظل معلق لمدة 5 سنوات. يا رب سلم يا رب. فدولت كانت فرقة من الفرق المنحرفة عن هدي النبي صلى الله عليه وسلم، فرقة المعتزلة. ثم تأتي الآيات. إذن الشاهد أننا نثبت صفة الكلام لله تبارك وتعالى. وكلم الله موسى تكليما. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. والمعنى فاصبر أيها الرسول على ما يقوله المكذبون بك من أوصاف باطل. إن قالوا عن رسول شاعر، قالوا مجنون، مثل هذه الأقاويل. وسبح بحمد ربك في صلاة الفجر قبل طلوع الشمس، وفي صلاة العصر قبل غروبها، وفي صلاة المغرب والعشاء من ساعات الليل،
وفي صلاة الظهر عند الزوال بعد نهاية الطرف الأول من النهار، وفي صلاة المغرب بعد نهاية الطرف الثاني منه، رجاء أن تنال عند الله تبارك وتعالى من الثواب ما ترضى به. وهنا يتبين يعني إيه فضيلة التسبيح في هذه الآية الكريمة. الأذكار أو التسبيح في تسبيح مطلق وفي تسبيح مقيد. يعني مثلا في الأذكار اللي بنقولها بعد الصلوات، الأذكار المعروفة، وفي أذكار الصباح والمساء، وفي أذكار لو أنت مثلا هتأكل أو هتشرب أو هتدخل المسجد وتخرج، دي أسماء أذكار إيه؟ أذكار مقيدة. هناك أذكار مطلقة في أطراف النهار بقى، في سائر اليوم، مثل مثلا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن. مثل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، دي برضو يعد من الأذكار المطلقة في سائر اليوم. أكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، سبحان الله وبحمده يغرس لك نخلة في الجنة كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، مثل هذه الأذكار. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. خلي بالك الآية دي بتبين لنا إن غض البصر مش عن النساء بس، أو غض البصر للنساء عن الرجال بس، لا، غض البصر هنا بمفهوم أوسع في الآية الكريمة. بيبين لك لو في حد أعلى منك في الدنيا هذا تغض بصرك عنه، لا تنظر لهذا الشخص، غض بصرك عن زينة الحياة الدنيا وما أتى الله تبارك وتعالى هذا الشخص. يبقى والمعنى ولا تنظر إلى ما جعلناه لأصناف هؤلاء المكذبين متعة يتمتعون بها من زهرة الحياة الدنيا. حتى يعني تخيل ربنا سبحانه وتعالى شبه الحياة الدنيا بالزهرة. ليه؟ لأن عمر الزهور قليل. لما يكون معاك وردة كده ولا حاجة ولا زهرة، الزهرة دي هتفضل معاك قد إيه؟ أو الريحة بتاعتها الجميلة تفضل قد إيه؟ سرعان ما تزول. هكذا الدنيا. فالله تبارك وتعالى جعل الدنيا وزينة الدنيا امتحان واختبار لنختبرهم، فإنما جعلناه له من ذلك زائد، وثواب ربك الذي وعدك به حتى ترضى خير مما متعهم به في الدنيا من متع زائلة وأدوم لأنه لا ينقطع. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليه لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. الآية دي يا جماعة بتعلمنا إن الإنسان ما يكونش أناني. مش معنى انك انت ربنا هداك لتلاوة القرآن وحفظ القرآن والمحافظة على الصلوات انك انت تنسى زوجتك، تنسى اهلك. لا، لابد وان تصحب اهلك الى طاعة الله عز وجل. وذلك برضه في سيدنا نوح عليه السلام لما قال اني دعوت قومي ليلا ونهار. العلماء قالوا كلام جميل قوي هنا، قالوا انه كان في النهار يدعو قومه الى عبادة الله عز وجل، وفي الليل كان يدعو اهله الى عبادة الله تبارك وتعالى. يبقى في النهار مع قومي وفي الليل مع مين؟ مع اهلي. هذا من باب حب الخير. يبقى المعنى وأمر أيها الرسول أهلك بأداء الصلاة واصطبر أنت على أدائها، لا نطلب منك رزقا لنفسك ولا لغيرك، نحن نتكفل برزقك، والعاقبة المحمودة في الدنيا والآخرة لأصحاب التقوى الذين يخافون الله فيمتثلون أوامره ويجتنبون نواهيه. ولذلك برضو ربنا أثنى على سيدنا إسماعيل، واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسول النبي. بعدها إيه؟ وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. يعني الكفار المكذبون يقولون للنبي صلى الله عليه وسلم هل يأتينا محمد بعلامة من رب تدل على صدقه وأنه رسول؟ أولم يأتي هؤلاء المكذبين القرآن الذي هو تصديق للكتب السماوية من قبله؟ ولو أن أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. والآية دي بتبين لنا الغاية من الله تبارك وتعالى من إرسال الرسل ومن إنزال القرآن الكريم حتى تقام الحج. المعنى ولو أن أهلكنا هؤلاء المكذبين بالنبي صلى الله عليه وسلم بإنزال العذاب عليهم لكفرهم وعنادهم قبل أن نرسل إليهم رسولا وننزل عليهم كتابا لقول يوم القيامة معتذرين عن كفرهم هل أرسلت ربنا إلينا رسولا في الدنيا؟ مش كنت يا رب بعت لنا رسول عشان نسمع كلامه فنؤمن به ونتبع ما جاء به من آيات من قبل أن يحل بنا الهوان والخزي بسبب عذابك. قل كل متربص فتربصوا
فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. يعني قل أيها الرسول لهؤلاء المكذبين كل واحد منا ومنكم منتظر ما يجزيه الله، فانتظروا أنتم فستعلمون لا محالة من أصحاب الطريق المستقيم، اللهم اجعلنا منهم يا رب، ومن المهتدون نحن أم أنتم. من فوائد الآيات الكريمة: أول حاجة، هذه الآيات الكريمة تبين أن من الأسباب المعينة على تحمل إيذاء المعرضين استثمار الأوقات الفاضلة في التسبيح بحمد الله. يعني كتير بنتعرض لمواقف يا جماعة، لحد يزهقك، حد يتعبك في مجال الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، أو مثلا في أمور الدنيا. الحل إيه؟ إنك أنت تقعد تتكلم ليل ونهار عليه، تقعد تسب وتشتم فيه، مش ده الحل أبدا. إنما الحل إيه؟ ربنا هنا بيبين لك العلاج، إنك أنت تداوم على التسبيح لله تبارك وتعالى. وذلك في آية تانية في آخر الحج: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. تعمل إيه؟ فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. يبقى تداوم على التسبيح، وربنا هو الذي يتولى أمرك سبحانه وتعالى. وذلك في الحديث القدسي: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. انت خليك في معية الله عز وجل، وربنا تبارك وتعالى إما أن يهديهم، وإما أن الله تبارك وتعالى يكفيك شرهم. رقم 2: ينبغي على العبد إذا رأى من نفسه طموحا إلى زينة الدنيا وإقبالا عليها أن يوازن بين زينتها الزائلة ونعيم الآخرة الدائم. خليك دلوقتي مثلا أنت خدت من الدنيا ديت مثلا مليار جنيه، وبعدين جيت هتعيش كم سنة، هتسيب الفلوس ديت للورثة. انما انت هتاخد الشنطة اللي انت خدتها معاك اللي فيها الاعمال الصالحة. الشنطة مش شنطة حسية ولكنها شنطة معنوية، اللي اعمالك الصالحة اللي انت خدتها، مثل الجلسة الطيبة ديت، مثل المحافظة على الصلوات، مثل مثل حفظك للقرآن. كل هذه الاعمال الطيبة هي دي شنطتك اللي انت هتاخدها معاك واللي هتنفعك عند ربنا سبحانه وتعالى. كذلك على العبد أن يقيم الصلاة حق الإقامة، وإذا حزبه أمر صلى وأمر أهله بالصلاة وصبر عليها تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم. آخر حاجة، العاقبة الجميلة المحمودة هي الجنة لأهل التقوى. نسأل الله تبارك وتعالى الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ولله تبارك وتعالى الحمد والمنة أن وفقنا الله تبارك وتعالى لإتمام هذه السورة الكريمة تدبرا وتفسيرا. ونسأل الله عز وجل أن يعيننا على العمل بما أمر، وأن ننتهي عما نهى عنه وزجر سبحانه وتعالى. هذا والحمد لله على آلائه، حمدا يبارك الدهر في بقائه، وصلوات ربنا العظيم على النبي الطاهر الكريم. ويرحم الله امرأ دعا لي برحمة منه وحسن حالي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.